مؤخرا طلعوا لي شي وحدين كيهضروا على قناة ناشره فيديو الطول ديالو هذا الرقم اللي واقيلا 1,200,000 ساعه، حيت هاد النقاط ديال الدقائق واقيلا. في الاول ما ديتهاش في الحال، قلت غير كيجذبوا الناس باش يتفرجوا في الفيديوهات ديالهم، قلت ما يمكنش يكون هاد الشيء حقيقي. ولكن حيت كل مرة بقى يطلع لي واحد كيهضر عليه مشيت قلبت، ما خداش مني الامر بزاف ديال الوقت حتى لقيت هاد القناة اللي ناشره جوج فيديوهات، واحد فيه 1,234,567 اللي الى حولناه الايام غادي يطلع لينا. نمشيو للسي ChatGPT هو اللي يحسبها لينا. قال لك اسيدي الا حولنا هذا الرقم للسنوات يعطينا 140 سنة. لا بلاتي بلاتي بلاتي، هادشي راه مستحيل. كاين فيديو اخر المدة ديالو 294 ساعة، الا حولناها غتعطينا 12 يوم و6 سوايع. خلينا مع الفيديو الاول بعدا. اولا شحال ديال الوقت خدا منه باش يمونطي هاد الفيديو، وكي دار انستالاه بعدا من البرنامج ديال المونتاج. دابا انا الا بغيت نحمل فيديو من التطبيق ديال المونتاج 10 دقائق كتساوي 1 جيجا. الا حسبنا 140 سنة فيها 7,358,400 جيجا. بلاتي راه عقلي حبس. الا دخلتي جوجل وسولتي شحال اقصى مده ديال الفيديو واحد تقدر تنشرو على اليوتيوب غيعطيك 12 ساعة، وحجم الملف يقدر يكون فيه 256 جيجا. الا دخلتي الفيديو غادي تلقى انه فيه غير 12 ساعة و34 دقيقة، يعني الرقم اللي في الواجهة ديالو ديال الفيديو غالبا غير شي glitch دارو مول القناة ولا شي plan. حاجة اخرى لاحظتها هو انه الفيديو ما فيهش عنوان، وحتى القناة ما فيهاش السمية، يعني واخا تقلب عليها ما غاديش تلقاها. كاين حاجة اخرى اللي غريبة بزاف هي الفيديو ال Shorts فيه 150 ساعة اللي كتساوي اكثر من 6 ايام، ولكن في الاصل اقصى فيديو قصير يمكن تنشره هو 3 دقائق. هاد المرة ماشي glitch بصح، الا دخلتي للفيديو غادي تلقى فيه 6 ايام. حاجة اخرى اللي غريبة، هاد القناة عامرة غير بالغرائب. المهم الوصف ديال الفيديو فيه واحد الكتابة في شكل، الا نسختيها وترجمتيها غتعطيك تعال قابلني في الجحيم. لا يا خويا سير عب وحدك. حاجة اخرى الا نسختي هاد الكتابة ودرتيها في البحث ديال اليوتيوب غيطلع لك فيديوهات ديال ال dark web. ما بغيتش ندخل الفيديوهات، شفت غير من برا وخرجت في حالي، حيت تعمقت في هاد القناة بقاو يطلعوا لي قنوات ناشرين في هاد الفيديوهات بحال هاد القناة وهادي وهادي وبزاف بحال هاد الشكل ديال عدد الساعات. هنا قلت مع راسي منين بزاف ديال القنوات دايرينها غيكون 100% غير شي glitch داير بيناتهم في شي دولة ولا شي حاجة. كان هذا الاخر ديال الفيديو، دير معاك شي like واشتراك وعطيني الراي ديالك في التعليقات، ونتلاقاو في الفيديو الجاي.